النهارده حبايب قلبي حابه ان انا اشارك معاكم اقوى صابون سائل لازاله اصعب الدهون. مهما تكون الدهون عندك صعبه، مجرد انت تاخدي منه شويه صغيرين وتدعكي الدهون هيطلعها لك في ثواني. يا زي ما انتم شايفين، كنا شايفين البقلايه عامله ازاي، وهنوريكم برضو شكلها بعد ما نضفتها. جميله جدا الخلطه ديت وقويه جدا، لان هتشوفوا معايا التركيبه بتاعتها اقوى تركيبه لعمل الصابون السائل على اليوتيوب. اتمنى ان انتوا تتابعوني يا حبايبي لنهايه الفيديو عشان تشوفوا معايا عملت الصابون السائل دوت ازاي وايه هي مكوناته رهيبه فعلا. ده كده بعد ما نضفت البقلايه زي ما انتوا شايفين حبايبي شكلها جميل جدا. يلا بينا نتابع مع بعض ونشوف الخطوات، تابعوني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم إخواتي وحبايبي في الله في قناتي على اليوتيوب ملكة المنظفات والتوفير حنان الورائي. تعالوا بينا نبدأ الفيديو على بركة الله ونصلي على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام ونشوف إيه هي المكونات معانا. هنحتاج ل 10 جرام من بودرة الفحم أو معلقة صغيرة من بودرة الفحم. هنحتاج لربع كوباية مية، 3 معالق كبيرة من الصودا الكاوية، نص كوباية زيت، معلقة كبيرة من الدهنة، 2 معلقة كبيرة من النشادق، 2 معلقة كبيرة من الزهرة الزرقاء بتاعة الملابس، معلقة كبيرة بيكربونات والصوديوم، نص كوباية مسحوق غسيل، ونص رتل من الصابون السائل، 2 معلقة كبيرة من الجيرسلين، معلقتين كبار من السكر. أول حاجة بحط في الشفشة نص كوباية ربع كوباية المية. أول حاجة حطيت في الشفشة ربع كوباية مية وبنزل ب3 معالق كبيرة من الصودا الكاوية. بنقلبهم كده كويس عشان تدوب معانا. بعد كده هنبدأ بقى ننزل ببودرة الفحم مع معلقة صغيرة من بودرة الفحم زي ما انتوا شايفين. طبعا انا طحنتها في الهون كويس، زقتها كويس. نقعد بقى حطيت الزيت وبنحط معلقه الدهنه. معلقه الدهنه ديت عشان بتخلي الصابون يتصبن معاكي بسرعه وبيسرع بعمليه التصبن. بديل الدهنه لو مش عندك او مش عايزه تضيفيها فممكن تحطي ربع كوبايه كحول. بيخلي الصابون يتصبن معاكي على طول، ولما يكون التركيز بتاعه يكون عالي فهيديلك نتيجة كويس. هنا انا بعد ما خلصته قلبته فسبته كده شوية، حوالي نص ساعة بس. كان الصابون خلص معايا لان الدهنة بتدي تماسك في ساعتها. هنا بقى هنجيب مقلاية وهنبدأ نحط فيها معلقتين كبار من النشادق. النشادق بتبقى رهيبة جدا في إزالة الدهون. وبعد كده هنحط عليهم معلقة كبيرة من بيكربونات الصوديوم، وهنحط معلقتين كبار من الزهرة الزرقاء بتاعت الملابس. هنبدأ طبعا نطفي الخطوة دي تكوني لابسة كمامة، لأن ريحة النشادق بتبقى لها ريحة نفاذة جدا. تبقي لابسة كمامة. وبعد كده بتبدأي بقى اللي احنا نحطها على البوتاجاز ونديلها تقليبه كده عليه علشان نتخلص من ريحه النشادر. احنا عايزين طبعا عايزين الريحه بتاعت النشادر ما يكونش لها اثر. وفي نفس الوقت معلقه بيكربونات اللي انا حطيتها فهي بتتحول للصودا اش. فالخطوه دي مهمه جدا. هنا بقى بنحط نص كوبايه مسحوق غسيل على الصابون اللي انا عملته، وبنحط الصابون السائل، بتحطي نص رتل من الصابون السائل. فزي ما انتوا شايفين حبايبي هنا برضو بنرجع تاني وبنقلب برضو فيها لحد طبعا الريحه ما يبقاش في ريحه للنشادر. واول ما تلاقي في فقاقيع كده بتتعمل فيها بتظهر كده فقاقيع كده صغيره فبتكون خلصت. هي مش بتاخد وقت كتير، هي 10 دقايق بتعملي الخطوه دي وبعد كده بتطفي البوتاجاز عليها. الخلطة ديت جميلة جدا. أقوى صابون سائل هتعمليه لإزالة أصعب الدهون. مهما تكون الدهون عندك صعبة، مجرد أنت تاخدي منه شوية صغيرين
هيشيل لك الدهون في ثواني. هنا بعد ما شلت بقى المقلايه اللي فيها الخلطه، حطيت بقى الحله اللي فيها الايه، اللي فيها الصابون السائل والصابون اللي انا عملته، وكمان نص كوبايه المسحوق. بنقلب كده اهوت. هو طبعا هيبقى لونه اسمر لان هو الصابون اللي انا عامله صابون الفحم يعني. فزي ما انتم شايفين الفحم بيبقى رهيب جدا. طبعا هي المكونات كلها على بعضيها رهيبه بصراحه. هنا بقى ايه، فضيت الخلطه اللي انا عملتها على الايه، على الصابون. دلوقتي بعد ما دوبت بقى المكونات على بعضيها كده على البوتاجاز وضفت الخلطه، فببدا ان انا بحط ايه، ميه. الازازه دي على فكره فيها 2 رتل بتاخد 2 رتل من الميه. فبدات بقى ايه، هبدا ان انا احطها كلها دلوقتي. ويبقى كده ايه، هيبقى فاضل لي بس ايه حاجتين. هيبقى فاضل لي اللي انا اضيف معلقتين كبار من الجريسلين عشان الصابون كده يعني ايه ما يأثرش على ايدينا، ويبقى يعني ايه الصابون يبقى ما نيجي نستخدمه يبقى ايدينا كده ما تبقاش خشنه او كده يعني، فيدي نعوم وترطيب يدي لايدينا لبشرتنا نعومه وترطيب. زي ما انتم شايفين هو يعتبر كده الصابون خلص. وطبعا بنضيف معلقتين كبار من السكر. برضو السكر ممكن تحطيهم زي ما هم، ممكن تدوبيهم مع شوية مية على البوتاجاز وصغيرين، ربع كوباية مية وبتضيفيهم. زي ما انتم هنا بحط الجريسلين اهوت، وهنبدأ نحط السكر. وهو كده يبقى خلص ايه، خلص معانا. يعني ممكن تحطي السكر زي ما هو كده وتقلبي ويدوب، او ممكن تدوبيه مع ربع كوبايه ميه سخنه وتحطيه علشان يدوب معاكي اسرع. انا يعني ما كانش عندي ساعتها ازاز خاصه بتاعه الصابون يعني، فكان عندي الجيركن بتاع البرسيل دوت فاضي، فقلت ان انا اعبي فيه. زي ما انتم شايفين ده كده شكل الصابون السائل. طبعا انا حطيت معلقتين الزهرة الزرقاء عشان يدينا اللون الجميل اللي انتم شايفينه ايه دلوقتي. واللون مش بيتغير، بيفضل بنفس الصابون، بيفضل لونه ازرق كده بنفس اللون اللي انتم شايفينه، برغم الفحم كان الصابون الفحم كان اسمر. هتلاحظوا ان انا اول ما ضفت الخلطة فتحول للون الازرق ليه؟ من معلقتين الزهرة اللي انا ايه كنت ضايفاهم. ده كده شكل الصابون السائل، اقوى صابون سائل لازاله اصعب الدهون. هنا بقى دي كده المقلايه دي اللي كان فيها الزيت. انا كان فيها نص كوبايه زيت اللي انا صفيتها وعملت بيها الصابون معاكم اللي هو صابون الفحم. فالمقلايه قلت ايه، قلت ان انا اخليها يعني بدل بغسلها مع نفسي، فقلت بقى ايه اللي انا اوريكم برضو فيها، اجرب لكم الصابون اللي هو فعلا فعال وبيشيل اصعب الدهون. ده مجرد انا حطيت شويه صغيرين. وطبعا احنا عارفين ان المقلايه اللي بتكون فيها دهون صعبه فلازم ان انت تغسليها بميه سخنه، علشان الميه السخنه تساعد في ازاله الدهون مع الصابون السائل. لا انا دلوقتي بنضفها بميه بارده والصابون بس كده. فزي ما انتم شايفين اللي الدهون بتطلع معايا في ساعتها. ليه؟ لان الخلطه اللي انا عملتها، التركيبه اللي انا عملت بيها الصابون فعاله جدا جدا. النشادر بتشيل اصعب الدهون في ثواني. معلقه البيكربونات اللي انا حولتها على البوتاجاز مع النشادر اتحولت للصودا اش، فدي برضو بتساعد في ازاله الدهون. مسحول الغسيل اللي انا كنت ضايفاه في الخلطه برضو رهيب جدا، بيساعد في ازاله الدهون. فهي الخلطه على بعضيها كده جباره لازاله اصعب الدهون. ما تنسوش حبايبي فضلا وليس امرا تصلوا كده على رسول الله كده في تعليق عشان يبقى صدقه جاريه ليا وليكم ان شاء الله. كان معاكم حنان والرائي. السلام عليكم.